التلفزيون هو عالم كبير من المسلسلات والبرامج والأفلام وغيرها من العروض. وفي فترة من الفترات التلفاز كان هو أكثر شيء يستمتع به الناس وهم يشاهدوه، سواء لوحدهم أو مع أصدقائهم أو عائلاتهم. كان بالنسبة لهم شيء مميز فريد، ولحد الآن الكبار في العمر تلقاهم قاعدين يشوفوا التلفزيون بشكل كبير. والسبب أن التلفزيون أول ما عرفوه الناس كان طفرة نوعية وشيء عظيم. تخيل معي أنك شخص بسيط في خمسينات القرن الماضي وتشوف شيء يشبه الصندوق في داخله ناس حقيقية يتحركوا ويتكلموا، بتكون مصدوم جدا. وتذكرت الصورة بتاعت الطفل الألماني المشهورة لما شاف التلفزيون لأول مرة في الأربعينات. ولكن هذا كله مش مهم. في ذا الفيديو نتكلم عن لغز صار على التلفزيون، قد تكون جريمة قتل أو اختطاف أو أي شيء آخر. إعلان غامض ظهر في آخر الليل في قناة WMAQ الأمريكية، واليوم هذا وفي شخص يقترح هذا اللغز أكثر من 35 سنة من التحريات بدون فايدة. إذا خلونا نبدو ونتكلموا على لغز جوانا لوبيز. 1948 شيكاغو أمريكا، تم إنشاء القناة التلفزيونية الرابعة في شيكاغو واللي كانت باسم WMBQ، وكانت تعرض في برامج مختلفة سواء برامج حوار أو أخبار وغيرها. استمرت بشهرتها في شيكاغو ووصلت إلى أغلب ولايات أمريكا، وفي عام 1964 تغير اسمها إلى WMAQ وبدأ اسمها يكبر أكثر وأكثر. المهم في يوم عادي عام 1989 كانت القناة تبث بشكل طبيعي زي أي يوم آخر، لا شيء مميز ولا شيء جديد. حتى انتهى البث اليومي، واللي مش عارف أن القنوات قبل في كل الدول تقريبا عندهم وقت محدد لبدء البث ووقت لإنهائه. وإلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة. نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير. قناة WMAQ كانت تفتح الساعة 9 الصبح وتغلق في منتصف الليل، وقبل نهاية البث بدقائق يبثوا عرض للقوات البحرية الأمريكية وهم يأسفوا في النشيد الوطني الأمريكي. وأول ما ينتهي النشيد القناة تغلق على طول. المهم في ذلك اليوم وصلنا لنهاية البث، بث العرض العسكري والنشيد الوطني ويقفل البث، ولكن فجأة يرجع البث وتطلع هذه الصورة. تخيل أن في هذه الليلة من الساعة 12 في الليل حتى 9 الصبح وهذه الصورة أو الإعلان على التلفزيون، لا صوت ولا موسيقى، فقط الصورة والصمت بس. الصورة هذه هي إعلان لشخص مفقود ومكتوب اسم الشخص واللي كان جوانا لوبيز، وأيضا رقم الاتصال ومع صورة الشخص، واللي كانت هي أكثر شيء غريب في الإعلان. كانت صورة غير واضحة ومخيفة صراحة، وملامح البنت غير واضحة، غير واضح حتى إنها بنت إلا فقط إن اسمها جوانا. الناس اللي كانت تشاهد التلفزيون في منتصف الليل هذاك اليوم كانت خايفة ومرعوبة ومش فاهمة من هذه البنت وكيف طلع الإعلان بعد ما أغلقت القناة، لأنه كان شيء طبيعي الإعلان عن المفقودين، وكانت في فقرة في القناة ليست يومية ولكن يعلنوا فيها عن أسماء وصور ناس مفقودة. Missing Jose Dominguez, now age 19. Last seen Stockton, California, August 2nd, 1981. Call 800-843-5678. بدأت في فترة الثمانينات في شيكاغو كان منتشر الخطف والقتل في هذيك الفترة، ولكن في إعلانات المفقودين اللي تطلع في القناة يكون موجود أولا صورة واضحة للمفقود، اسمه الكامل وعمره آخر ظهور له وممكن وزنه وطوله ومدينته ورقم الاتصال في حالة أنك شفته في مكان ما. ولكن في إعلان جوانا لا يوجد غير اسمها، واللي أصلا كان اسم منتشر جدا وشائع بين الناس. زي مثلا تخيل أن في التلفزيون طلع لك إعلان لشخص اسمه محمد أو علي مفقود، مش حتقدر تميز. وأيضا في الإعلان مكتوب رقم الاتصال وصورة غير واضحة أبدا للمفقود. فهذا الشيء اللي يزيد الأمر غرابة ويطرح تساؤلات كثيرة، واللي أولها وأهمها من هي جوانا لوبيز؟ في يوم ثاني عام 1991 بعد عامين من إعلان جوانا تنهي قناة WMAQ بثها بالعرض العسكري كالعادة، ولكن فجأة
يظهر إعلان جوانا مرة أخرى لمدة 10 ثواني واختفى. ولكن هذه المرة الصورة كانت أكثر وضوح بشوي من المرة اللي فاتت، ولكن لحد الآن الأمر قاعد غير مفهوم. القضية هذه زادت شهرتها في السنوات الأخيرة 2020 وإلى اليوم، وفي شخص كان مهتم بالقضية واللي كان يبحث عن الشيء اللي كان الشيء الوحيد الواضح في الإعلان، واللي كان رقم الهاتف. هذا الشخص يقدر يحصل على دليل الهاتف الإقليمي عام 79، والرقم كان موجود بالفعل وكان مسجل باسم مكتب خصم الشباب في إدارة شرطة شيكاغو. شيء غريب، ولكن على الأقل قد يعتبر طرف خيط في هذه القضية. واللي زاد القضية صدقا للناس المشككة في الموضوع أن الإعلان كان نفس الإعلان اللي تستخدم فيه شرطة شيكاغو وقتها. ومثال على هذا في عام 1988 عرض إعلان لبنت صغيرة اسمها تريشا كالت، ولكن موجود في الإعلان صورة واضحة للمفقود وأيضا تاريخ آخر ظهور لها، واللي كان 5/7 عام 1982، يعني بعد 6 سنوات من فقدانها. هذا هو النزل للإعلان، واللي خلينا نفكروا إن جوانا قد يكون لها أيضا 6 أو 7 سنوات. ولكن خلينا نزيد احتمال آخر للقضية، واللي هو ممكن إنه مجرد هكر يبي يخوف الناس بهذه الطريقة، نفس اللي صار عام 1987. واللي صار هو أن في هاكر قدر يهكر قناتين محلية في شيكاغو وعرض فيهم فيديو غريب لشخص لابس قناع ماكس هيدروم، ويكون في كلام غير مفهوم وغير واضح. هل من الممكن أن هاكر ثاني دار هذا الإعلان أو لا؟ الصراحة هذه القضية قضية غامضة وغريبة، ومازال في نظريات واحتمالات أخرى، لكن نكتفي لهنا ونبي نقرأ تحليلاتكم عن القضية الغامضة هذه. لو في شخص عنده تحليل أو ممكن دليل ما يجيتاشني فتكتب في التعليقات. والسلام عليكم.